طلاق أنانت أمباني صاحب أغلى زفاف في العالم من زوجته بسبب الشخير وأحلام تعلق احترموا العالم. تصدر اسم أنانت أمباني وراديكا ميرشانت محركات البحث وترند بعد أن انتشرت أخبار تفيد بانفصالهما بعد شهرين على زواجهما. وفي التفاصيل انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي أخبار تفيد عن طلاق الثنائي الهندي اللذين حرصا على إقامة أغلى زفاف في التاريخ، والسبب يعود لشخيره بصوت عال بعد زيادة وزنه. بدورها علقت الفنانة الإماراتية أحلام على هذه الأخبار قائلة: احترموا العالم، شوية إنسانية، مشاعر الناس مش للعرض للجميع. هل هم أعلنوا ذلك وإلا فقط ملء أخبار لا صحة؟ فقط شوية احترام. يذكر أن زفاف الثنائي أنانت وراديكا كان قد أقيم على مدار 4 أيام بعد 7 أشهر من الاحتفالات المستمرة، وحضر الاحتفالات الكبيرة في يوليو عدد من النجوم. وفي خطوة لافتة قدم الملياردير الهندي أنانت أمباني ساعات باهظة الثمن للذين حضروا حفل زفافه الشهير، الأمر الذي أدى إلى استغراب الكثير من الناس حول العالم. وتتميز الساعة بعلبة من الذهب الوردي عيار 18 قيراط وظهر من كريستال الياقوت. وكان قد تم إرسال دعوات حفل الزفاف في صندوق أحمر مزخرف يحتوي على معبد فضي وهدايا وشال الباشمينة المصنوع يدوياً، وتقدر تكلفة كل دعوة بحوالي 7000 جنيه استرليني. كما حصل كل ضيف على صناديق تحتوي على مجموعة من الهدايا الفخمة. وشغلت تكلفة حفل الزفاف الأسطوري للثنائي البالغين من العمر 29 عاماً اهتماماً عالمياً متزايداً بسبب التكلفة الباهظة له وحضور عدد كبير من نجوم العالم وسياسيين. وتعادل تكلفة حفل الزفاف في حدها الأقصى 0.5% فقط من صافي ثروة عائلة أمباني وفقاً لفوربس. وكجزء من احتفالات الزفاف نظم موكيش أمباني ونيتا أمباني حفل زفاف جماعي للمحرومين مطلع يوليو تموز الماضي. وفي 5 يوليو استضافت عائلة أمباني حفل مميز الذي شهد مشاركة عدد من المشاهير، فمن أداء نجم البوب جاستن بيبر إلى العروض الخاصة التي قدمها المشاهير، كان الحفل حدثاً عالمياً مرصعاً بالنجوم. تابعوا كل الأخبار الفنية من خلال موقعنا جديدها.com، واشتركوا بقناتنا على يوتيوب لتصلكم أخبار الفنانين.